أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أفضل صلواتك عددا وأنمى بركاتك سرمدا وأزكى تحياتك فضلا ومددا على أشرف الحقائق الإنسانية ومعدن الدقائق الإيمانية وطور التجليات الإنسانية ومهبط الأسرار الرحمانية وواسطة عقد النبيين ومقدمة جيش المرسلين وأفضل الخلائق أجمعين، حامل لواء العز الأعلى ومالك أزمة الشرف الأسنى، شاهد أسرار الأزل ومشاهد الأنوار السابق الأول وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم ومظهر سر الجود الجزئي والكلي وإنسان عين الوجود العلوي والسفلي وروح جسد الكونين وعين حياة الدارين المتخلق بأعلى رتبة العبودية المتحقق بأسرار الربوبية صاحب المقامات الاصطفائية والكرامات الارتضائية سيد الأشراف وجامع الأوصاف الخليل الأعظم والحبيب الأكرم المخصوص بأعلى المراتب والمقامات والمؤيد بأوضح البراهين والدلالات المنصور بالرعب والمعجزات والجوهر الشريف الأبدي والنور القديم المحمدي السرمدي سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، المحمود في الإيجاد والوجود الفاتح لكل شاهد ومشهود وحضرة المشاهد والشهود نور كل شيء وهداه وسر كل سر وسناه الذي شققت منه الأسرار وانفلقت منه الأنوار السر الباطن والنور الظاهر السيد الكامل الفاتح الخاتم الأول الآخر الباطن الظاهر العاقب الحاشر الناهي الآمن الناصح الناصر الصابر الشاكر القانت الذاكر الماحي الماجد العزيز الحامد المؤمن العابد المتوكل الزاهد القائم القاعد الراكع الساجد
التابع الشهيد الولي الحميد البرهان الحجة المطاع المختار الخاضع الخاشع البر المستنصر الحق المبين طه ياسين المزمل المدثر سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين النبي المصطفى والرسول المجتبى والحكم العدل اللطيف الخبير الحكيم العليم العزيز الرؤوف الرحيم الغفور الشكور العلي الكريم نورك القديم وصراطك المستقيم محمد عبدك ورسولك وصفيك وخليلك وحبيبك ووليك ونبيك وأمينك ودليلك ونجيك ونخبتك وذخيرتك وخيرتك وإمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي المكي المدني التهامي الشاهد المشهود الولي المقرب العبد المسعود الحبيب الشفيع الحسيب الرفيع المليح البديع الواعظ البشير النذير العطوف الحليم الجواد الكريم الطيب المبارك المكين الصادق المصدوق الأمين الداعي إليك بإذنك السراج المنير الذي أدرك الحقائق بجمتها وفاز وفاق الخلائق برمتها وجعلته حبيبا وناجيته قريبا وأدنيته رقيبا وختمت به الرسالة والدلالة والبشارة والنذارة والنبوة ونصرته بالرعب وضللته بالسحب ورددت له الشمس وشققت له القمر وأنطقت له الضب والظبي والذئب والجذع والذراع والجمل والجبل والمدر والشجر والحجر وأنبعت من أصابعه الماء الزلال وأنزلت من المزن بدعوته في عامل المحل والجدب وابن الغيث والمطر فعشوشب منه الفقر والصخر والوعر والسهل والرمل والحجر والمدر وأسريت به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى
إلى قاب قوسين أو أدنى وأرأيته الآية الكبرى وأنلته الغاية القصوى وأكرمته بالمخاطبة والمراقبة والمشافهة والمشاهدة والمعاينة بالبصر وخصصته بالوسيلة العظمى والشفاعة الكبرى يوم الفزع الأكبر في المحشر وجمعت له جوامع الكلم وجواهر الحكم وجعلت أمته خير الأمم وغفرت له ما تقدم من ذنبه وما تأخر الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجلى الظلمة وجاهد في سبيل الله وعبد ربه حتى أتاه اليقين اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون اللهم عظمه في الدنيا بإعلاء ذكره وإظهار دينه وإبقاء شريعته وفي الآخرة بشفاعته في أمته وأجزل أجره ومثوبته وأبد فضله للأولين والآخرين بالمقام المحمود وتقديمه على كافة المقربين بالشهود اللهم تقبل شفاعته الكبرى وارفع درجته العليا وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى اللهم اجعله من أكرم عبادك عليك شرفا وكرامة ومن أرفعهم عندك درجة وأعظمهم خطرا وأمكنهم عندك شفاعة اللهم عظم برهانه وأفلج حجته وأبلغه مأموله في أهل بيته وذريته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أفضل صلواتك عددا وأنمى بركاتك سرمدا وأزكى تحياتك فضلا ومددا على أشرف الحقائق الإنسانية ومعدن الدقائق الإيمانية وطور التجليات الإنسانية ومهبط الأسرار الرحمانية وواسطة عقد النبيين ومقدمة جيش المرسلين وأفضل الخلائق أجمعين حامل لواء العز الأعلى ومالك أزمة الشرف الأسنى
شاهد أسرار الأزل ومشاهد الأنوار السابق الأول، وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم، ومظهر سر الجود الجزئي والكلي، وإنسان عين الوجود العلوي والسفلي، وروح جسد الكونين، وعين حياة الدارين المتخلق بأعلى رتبة العبودية المتحقق بأسرار الربوبية، صاحب المقامات الاصطفائية والكرامات الارتضائية، سيد الأشراف وجامع الأوصاف الخليل الأعظم والحبيب الأكرم المخصوص بأعلى المراتب والمقامات، والمؤيد بأوضح البراهين والدلالات المنصور بالرعب والمعجزات والجوهر الشريف الأبدي والنور القديم المحمدي السرمدي سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، المحمود في الإيجاد والوجود الفاتح لكل شاهد ومشهود، وحضرة المشاهد والشهود، نور كل شيء وهداه وسر كل سر وسناه الذي شققت منه الأسرار وانفلقت منه الأنوار، السر الباطن والنور الظاهر السيد الكامل الفاتح الخاتم الأول الآخر، الباطن الظاهر العاقب، الحاشر الناهي الآمن، الناصح الناصر، الصابر الشاكر، القانت الذاكر الماحي الماجد، العزيز الحامد، المؤمن العابد، المتوكل الزاهد القائم، القاعد الراكع الساجد، التابع الشهيد، الولي الحميد البرهان، الحجة المطاع المختار، الخاضع الخاشع، البر المستنصر الحق المبين، طه ياسين، المزمل المدثر، سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين، النبي المصطفى والرسول المجتبى والحكم العدل اللطيف الخبير، الحكيم العليم العزيز الرؤوف الرحيم، الغفور الشكور العلي الكريم، نورك القديم
وصراطك المستقيم، محمد عبدك ورسولك وصفيك وحبيبك ووليك ونبيك وأمينك ودليلك ونجيك ونخبتك وذخيرتك وخيرتك وإمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي المكي المدني التهامي الشاهد المشهود الولي المقرب العبد المسعود الحبيب الشفيع الحسيب الرفيع المليح البديع الواعظ البشير النذير العطوف الحليم الجواد الكريم الطيب المبارك المكين الصادق المصدوق الأمين الداعي إليك بإذنك السراج المنير الذي أدرك الحقائق بجمتها وفاز وفاق الخلائق برمتها وجعلته حبيبا وناجيته قريبا وأدنيته رقيبا وختمت به الرسالة والدلالة والبشارة والنذارة والنبوة ونصرته بالرعب وضللته بالسحب ورددت له الشمس وشققت له القمر وأنطقت له الضب والظبي والذئب والجذع والذراع والجمل والجبل والمدر والشجر والحجر وأنبعت من أصابعه الماء الزلال وأنزلت من المزن بدعوته في عامل المحل والجدب وابن الغيث والمطر فعشوشب منه الفقر والصخر والوعر والسهل والرمل والحجر والمدر وأسريت به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى إلى قاب قوسين أو أدنى وأرأيته الآية الكبرى وأنلته الغاية القصوى وأكرمته بالمخاطبة والمراقبة والمشافهة والمشاهدة والمعاينة بالبصر وخصصته بالوسيلة العظمى والشفاعة الكبرى يوم الفزع الأكبر في المحشر وجمعت له جوامع الكلم وجواهر الحكم وجعلت أمته خير الأمم وغفرت له ما تقدم من ذنبه وما تأخر الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجلى الظلمة وجاهد في سبيل الله
وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون. اللهم عظمه في الدنيا بإعلاء ذكره وإظهار دينه وإبقاء شريعته، وفي الآخرة بشفاعته في أمته، وأجزل أجره ومثوبته، وأبد فضله للأولين والآخرين بالمقام المحمود وتقديمه على كافة المقربين بالشهود. اللهم تقبل شفاعته الكبرى وارفع درجته العليا، وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى. اللهم اجعله من أكرم عبادك عليك شرفا وكرامة، ومن أرفعهم عندك درجة، وأعظمهم خطرا، وأمكنهم عندك شفاعة. اللهم عظم برهانه وأفلج حجته، وأبلغه مأموله في أهل بيته وذريته.